اهلا بيكم معانا في معلوماتنا السريعه بتاعت النهارده من ميدليرن، والمعلومه بنتكلم فيها عن حاجه مهمه قوي في حياتنا العمليه، ان وجود فيفر في عيانين عندهم تاكي اريثميا. يعني انا الاقي الاي سي جي او الهارت ريت فيه تاكيكارديا جامده واريثميا موجوده، وفي نفس الوقت في فيفر. ده لازم يريز بوسيبيليتيز معينه في دماغنا، حاجات اللي هي ريليت زي الروماتيك فيفر طبعا تعمل اريثميا من مايوكاردايتس وهي فيها فيفر. سب اكيوت بكتيريال اندوكاردايتس طبعا تعمل لو جريد فيفر مشهوره ومعاها افكتس على الهارت قد كده، او فيجيتيشنز، وممكن تعمل مايوكاردايتس برضه، ونبص تلاقي العيان دخل في الريثميا مع الفيفر. وتالت حاجه ما تتنساش الثايرويد ستورم، تكون الثايروتوكسيكوزس جامده قوي وفجاه دخلت في ثايرويد ستورم، تلاقي فيفر من البيزل ميتابوليك ريت العالي بيعلى الحراره، وزائد تاكيكارديا جامده جدا وتاكي اريثمياس. يبقى انا يوم ما الاقي في الاي سي جي تاكي اريثميا جامده ومعاها فيفر، لازم افكر في الثلاث احتمالات التاليه. الروماتيك فيفر تضع في الاعتبار، الانفكتيف اندوكاردايتس، وتالت حاجه الثايرويد ستورم، وكل واحده ليها علاج مختلف خالص. واحده بتاخد الساليسيلات والاستيرويدز، ممكن طبعا هنا ممكن تبقى انديكيشن للستيرويدز. السب اكيوت بكتيريال انكاردايتس عاوزه انتي بايوتكس، الثايرويد ستورم محتاجه علاج تاني خالص للثايرويد ستورم. فمهم قوي وجود تاكي اريثمياس في القلب مع فيفر، ما نعديهاش كده، لازم نضع الاحتمالات دي في بالنا، عشان كل واحده محتاجه علاج خاص واتجاه خاص في علاجها. والى اللقاء مع نقطه اخرى باذن الله. شكرا.